علاش؟ كاين شي ناس اللي كي يموتوا الوالدين ديالهم كينساو خوتهم وخواتاتهم. علاش زعما ما تفكروش في خوتكم وخواتاتكم، في ديك البزوله اللي رضعتوها؟ يعني ما خصكمش تفارقوا. ما تفرقكم الموت هي اللي تفرقكم. ليش؟ علاش؟ كاين شي ناس اللي كي يموتوا الوالدين ديالهم كينساو خوتهم وخواتاتهم. علاش زعما ما تفكروش في خوتكم وخواتاتكم، في ديك البزوله اللي رضعتوها؟ يعني ما خصكمش تفارقوا. ما تفرقكم الموت هي اللي تفرقكم. ليش؟ علاش؟ كاين شي ناس اللي كي يموتوا الوالدين ديالهم كينساو خوتهم وخواتاتهم. علاش زعما ما تفكروش في خوتكم وخواتاتكم، في ديك البزوله اللي رضعتوها؟ يعني ما خصكمش تفارقوا. ما تفرقكم الموت هي اللي تفرقكم. ليش؟